السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا مزيانين، الصحيحه ديالكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في وصفات امي امن ناجحه، اقتراح جديد ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم هذا الطبق خفيف ظريف سريع، يعني في اخر لحظه غادي نوجدوه. تقدروا تحضروه للغداء ولا للعشاء اللي بغيتو. المهم ما غاديش نديرو فيه لا لحم ولا دجاج ولا حوت، وكيجي طبق رائع ولذيذ وبنين. ندوزو ان شاء الله نتعرفوا على الطريقه والمكونات. بسم الله على بركه الله. بالنسبه للمكونات ما عندناش مكونات كثيره، عندنا المكون الرئيسي هو البطاطس. خديت انا هنا 1 كيلو ديال البطاطا، كنقطعها هكا دوائر. وفي هذا الوقت ديجا انا حطيت المرميطه، درت فيها الماء حتى غلى، وكنحط هاد البطاطا وكنضيف ليها شويه ديال الملح وكنخليها حتى كتسلق. المهم هاد البطاطا، هاد النوع بعدا ديال هاد البطاطا راه ما كياخذش معنا 15 دقيقه كيكون ديجا راه طاب. المهم ما تغفلوش عليها حتى انها كطيب بزاف لدرجه ان ملي كنهزوها هكا كتبقى يعني كتفتت، ما كتبقاش محافظه على الشكل ديالها. غير كتبان لكم بانها هكا طابت صافي غادي تحيدوها وغادي تصفيوها، ومن بعد ان شاء الله ندوزو نحضروا لها لاصوص ديالها. بالنسبه للاصوص انا هنايا درت كيف ما قلت لكم واحد الوجبه اللي سريعه وبسيطه يعني غير بداك الشيء اللي حاضر. درت فيها لاصوص ديال المطيشه اللي ديجا عندي جاهزه. نتوما هنايا الا ما كانش عندكم لاصوص مطيشه جاهزه غادي تحكوا واحد 4 ديال المطيشات هكا، غادي تحكوا عليهم واحد البصيله حتى هي وديروهم يتشحروا وزيدوا لهم التوابل. انا بالنسبه لي هنايا المطيشه راها ديجا يعني جاهزه، ما غاديش نشحرها، غادي نضيف عليها غير التوابل صافي. كيف ما شفتوا احتاجيت واحد الكميه ديال المطيشه، تقريبا هذيك القرعه عندي فيها 750 غرام تقريبا، درت نص ديالها ولا اكثر من نص شويه. ضفت عليها واحد المعلقه ديال الحبق مطحون البيستو. تقدروا تنسموا باي حاجه بغيتو تنسموا بالقزبر معدنوس، تنسموا بالحبق اللي بغيتو. انا نسمتها هنا بالحبق، صراحه كتجي بحال الا طيبتي لازانيا، الا ما كتشمي الريحه ديالها طالعه بحال الا طايبه لازانيا بهاد الحبق كتجي منسمه رائعه. كيف ما شفتوا انا حطيت هنايا البصله، يعني البصله مطحونه جافه، واحد 3 ديال المعالق هكاك، شويه ديال الملح منسمه عندي بالاعشاب وازير والزعتر، شويه ديال الحار. هادو هما اللي يعني التوابل اللي درت، وضفت عليهم زيت الزيتون 3 المعالق ولا 2 اللي ضفت ديال زيت الزيتون صافي. يعني حتى التوابل كيف ما قلت لكم ماشي توابل اللي كثيره بزاف، ولكن كتجي بنينه بحال الا درناها غير بشويه ديال العشوب وصافي نسمناها بالعشوب وكتجي رائعه. خديت واحد الطاوه اللي غادي ندخل ليها الفران وكنحط فيها واحد الكميه ديال هذيك لاصوص ديال المطيشه. وكيف ما قلت لكم ما كانش عندكم لاصوص غادي تشحروا شويه ديال المطيشه محكوكه مع بصيله محكوكه، وتضيفوا عليها التوابل اللي بغيتو نتوما وتنسموها باللي بغيتو، المعدنوس ولا الحبق واللي كان عندكم متوفر. صافي غادي نبدا كنستف هاد البطاطا ديالي كيف ما كتشوفوا. يعني غادي نحاول ندير منها واحد طبقات هكا، ولكن كتجي لذيذه بزاف صراحه. كيف ما قلت لكم كنحط واحد الستيفه هكا ديال البطاطا، ومن بعد كنضيف عليها شويه ديال لاصوص طوماط. ويمكن نمشي بهذه الطريقه هذه، شويه ديال لاصوص طوماط وشويه غادي نضيف عليها الفرماج. هنا صراحه الفرماج يعني اللي عندكم واللي متوفر اي نوع ديال الفرماج كديروه في الوسط هكا، يعني كديروه كطبقات كيخلي هذيك البطاطا كتجي لذيذه. انا هنا كان عندي الموتزاريلا هو اللي درت مقطع هكا طريفات. وكيف ما قلت لكم استعملوا اي نوع ديال الفرماج، واخا يكون يعني الفرماج الحمار، الفرماج يعني اي نوع ديال الفرماج، واخا الفرماج ديال الباستا راكم تستعملوه هنايا راه كيجي غزال بزاف. صافي وكنمشي بهذا الشكل، الطبقه ديال البطاطا كنضيف لاصوص والطبقه ديال الفرماج حتى كنكمل الكميه اللي عندي كلها. المهم هو ان المذاق ديالها كيجي رائع صراحه، وحتى الوليدات ديالكم غادي تعجبهم بهذه الطريقه انا متاكده صراحه، لان انا فاش كنديرها
في الدار كتعجبهم الولاد، كتعجبهم، كتجيهم واحد المذاق اللي زوين ومختلف على البطاطا اللي كنديروها عاديه عاده. صافي من بعد ما كنسالي كندير الطبقه الاخرى ديال لاصوص ديال المطيشه ونضيف عليها شويه ديال الفرماج. المهم على حسب اللي بغيتو، الفرماج كتبقى الكميه على حسبكم ولا اللي بغيتو. فايت ليا شاركت معكم البطاطا بعده طرق في فيديوهات وحدين اخرين، غادي نخلي لكم ان شاء الله كاع هذوك يعني الفيديوهات الروابط في صندوق الوصف. واللي عجبتكم في هذه الطريقه ديال البطاطا ديروها، راها كتجي رائعه كيف ما قلت لكم، خصوصا هذه الوجبات اللي خفيفه وصحيه. طبعا راه صحيه، ما فيها لا لحم لا خضر، ما فيها لا لحم لا حوت لا دجاج، راه مزيانه بالنسبه للنباتيين، راه افيكاس. صافي من بعد ما ساليت ضفت واحد المعلقه ديال زيت الزيتون هكا، وواحد الرشيشه ديال داك العشوب ولا ديال الملحه المنسمه بالاعشاب. غادي ندخلها للفران، شعلته على اعلى درجه صراحه على 220 درجه. وحطيت الطاوه ديالي تقريبا للرف لتحتي صافي، وخليتها باش ما كيتحرقش ليا الفرماج. يعني ما تحطوهاش قريبه الفوق، حطوها قريبه لتحت حتى كطيب. هانتوما كتشوفوا هنايا عطيتها قريبه للرف لتحتي وكطيب على راحتها. الفران عندي مشعول من الفوق ومن التحت، راها كتاخذ اللون حتى من الفوق واخا انه بعيده على الفوق باش ما تحرقش الفرماج وما يبش. صافي ومن بعد ما كطيب كتجي كتشهي، ما شهيتكم فيها. راها كتجي غزاله بزاف صراحه، غير جربوها وردوا عليا الخبر. ما كتقولوا لي والو في التعليقات، قولوا لي كي جاكم هذا الشيء، واش زوين واش عيان واش. المهم ما تبخلوش عليا بديك شويه واحد واحد شويه ديال الكتبه. وحتى لي لايك دائما. هاد القضيه ديال لي لايك كنلقى في بعض الفيديوهات الناس اللي كيخليو ليا تعليق صراحه ما كيخليوش ليا لي لايك. الله يحفظكم ما تنساوش ليا لي لايك، سبحان الله راه كنساو، ولكن كتبتي تعليق، يعني دخلتي كتبتي تعليق على الدوره ديري حتى داك اللايك، ما تعكزيش عليه وما تنساهش. المهم هذا في اطار البسط، كيبقى لكم اللي بغيتو يعني نتوما الا عجبكم طبعا راه غادي تحطوا لي لايك، والا بغيتو طبعا. ولكن انا كنكون ممتنه لكم صراحه، وكنكون شاكره لكم الا خليتوا لي شي تعليق مزيون ولا ماشي مزيون. المهم هو انني نعرف كيف جاتكم الوصفه، وطبعا والله لايك. المهم هذا هو الفيديو ديالي، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.